قلة المعرفة وقلة الوعي. والهال اوف اويرنس اللي هو جحيم الوعي. فهل فعلا في حاجة كده يعني؟ هل فعلا ولا لا يعني لا هو الوعي بيخلينا أسعد وعندنا بيس أكتر؟ بصي يعني هو حكاية الوعي ده هو إذا الواحد هيبدأ يبقى بيفكر ويفسر كل حاجة بتحصل له، ساعتها ممكن ده يبقى جحيم. أيوة. يعني فاهمة قصدي؟ أنا ساعات بيحصل لي كده، إن أنا عشان بدأت أفهم قوي والخبرات اللي أخدتها من الناس بتخلي الإنسان إن هو بقى كل حاجة يبدأ يفسرها. طب أنا إيه دلوقتي اللي مضايقني؟ وأنت إيه الفكرة اللي جات لك امبارح عشان هي مضايقاك دلوقتي؟ لأن أنا ممكن أبقى حاسس إحساس دلوقتي هو مبني على فكرة، بس أنا مفيش حاجة حصلت دلوقتي، ممكن تكون حاجة امبارح، ممكن تكون حاجة أول امبارح. فبقعد أدور إيه السبب اللي مخليني كده عشان أعالج الفكرة دي. بس to be honest إن أنا قدرت إن هو يعني بحس جحيم الوعي ده بس بربيه، يعني بتعامل معاه. ازاي يا دكتور؟ صعبة شوية طبعا يعني، بس هي محتاجة بقى ان انا ابدا ادخل خلاص. لا خلاص انا مفيش حاجة مضايقاك انت دلوقتي، في حاجة مضايقاك انت بتفكر في ايه دلوقتي؟ مفيش حاجة بفكر فيها، خلاص يبقى مفيش حاجة. يمكن حاجة حصلت احسن انك ما تفتكرهاش عشان لما تفتكرها هتزعل تاني. طب التريجرز ان بيحصل ساعات تريجر وفجأة يقوم قارر معاك شريط. هي الشطارة بقى انك توقفيه. هي الشطارة ان هو اصل بصي اقول لك حاجة، العقل ده وظيفة، هو مش عضو. هو والعقل دايما بيبقى بيشتغل ان هو يهد الانسان.